الصنف هذا يا اخي تعارك هو معارض، تعارك مع الحكومه، معناها كي تقول لي ما جاوبكش. لا لا لا، مش فاهم، مش مفهم اللي هو رئيس، هو normalement لازم يعملها هذيك. يلعب في القصر، شايخ بالبيوت، يتفرج في الثورة سي العابدين ولا voilà، انا جايين. لا لا، كورة مو صح. لا، حسبها علينا يا لا، كيفاش الجديد؟ وما حكاش على الفنانين اللي تشدت في الحبس وما خرج شيء. هو je crois ما يعمل شيء، هو يظهر لي يقولوا له يعمل. انا حسب رايي المرزوقي مهمته اللي هي بالكمية في القصر، شوية حمص شويه. سامحني، عايش خويا، عايش خويا، عايش خويا. انا نقول انا حسب رايي هذا ما نحاوش، خاطر برشا ما عمل شيء، نساوه في القصر باش نذكروه عام 2020 باش نقولوا tiens مش كان عندنا رئيس في كركاز نلقاو كي روبنسون كروزوي عيانه كان شجرة شجره. لا لا، غلط غلط لطفي، خاطر هذاك قدر. ما فهمتش كيفاش. تحكي عليه لا لا، وقت واعمل كل شيء. لا، عايش خويا، عايش خويا. تقول لي معناتها وقت معارض يبندر الرئيس. لا لا، ها ها، مش هكا. مش معارض. ما شنو بالضبط؟ ما عرفتش شنو. شفت كيفاش ضايع لطفي؟ ما ضايع. مش معارض. شنو هي؟ مو سياسي. حزب المؤتمر من اجل الجمهوريه. انت وين توا يا لطفي؟ انت وين؟ انت وين؟ مش عارفين رواحكم. انت وين تو؟ انا والله رايح فيها معاكم جملة واحده. انت شكون؟ انت اللي وين؟ انت اللي وين؟ انت اللي وين؟ انت مع المرزوقي. انت مش فاهم حتى شيء. انت مع المرزوقي، ايش مازلتوا تعملوا غادي؟ سامحوني لحظه. مع المرزوقي صارت. طارق كحلاوي، مدير معهد الدراسات الاستراتيجيه تابع لرئاسة الجمهوريه. تابع رئاسة، معناها تبعكم الحمص الجبن اللي هذاك. لا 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 سياسي، لا لا لا، ما غلطش، لا لا غلطش. لا لا، مونتاج مونتاج، قص. الجمهور مش محايد. مش لازم يقص. الجمهور مش محايد، الجمهور مش محايد. حتى معنى الكلام هذا. لا لا يا لطفي، معناها غدوه نسكروا الحماس الكل. يا لطفي، يا لطفي، ضحك الناس ما يسالش، اما تطيح قدر هذا ما استشفت بها حتى حاجة جديده. فماش كمية حتى شيء جديده، حتى شيء. برسولية قدام شعب تونسي، فما كمية في الحصار ولا؟ الرئيس هذاك، الرئيس هذاك والله ما تجاوبني. فما شيء، كل شيء بالمشاكل بتاعه، بالمشاكل بتاعه. فما جبن، فما حمص. يخليك انت كلطفي العبدلي كي تخرج لبرا بقدرك. شكون يخليني بقدري؟ هو لا لا، هو كمنظومة، جزء من منظومة حماية الديمقراطية في البلاد هذه، يخليك انت بقدرك. مش كي وقت بن علي وقتها، سامحني معناتها وقتها وقت بن علي يا اخي وقتها انت ممكن كنت معناها قدموا شويه، قدموا شويه، تحكيوا في امور جديه. لكن انا غالط معناها. مقداد، شو موقفك من خطاب المرزوقي؟ بعد نفس المستوى. حافظ على شوية. لطفي، لطفي يا ولدي، درجه اخلاقية. حافظ على شويه. يا لطفي، حافظ على شوية. نقدر اولا ساعة رئيسكم ما يخرجش يستبله الشعب التونسي هكايا. باهي لطفي، الشعب هذا التونسي بعد الثورة، بعد الناس اللي ماتت، خلينا نحكيو على القدر. وهو وغيره. ما كنتش نسخن مع الرئيس والناس فيه من الاول. انت ماكش عارف على روحك وين اصلا. لطفي، انت ماكش عارف على روحك وين. في بار حموده. لطفي، لطفي، هي يظهر لي كيك. يا لطفي، يظهر لي كيك. اللغة نتاع والله العظيم وين. يا لطفي، يا وين مرزوقي، نحكيو نفس اللغة. لطفي، يا مرزوقي، يا لطفي، يزي. هاي هاي، خلينا نقدم. هاي هكا، هاي يزيك. لطفي، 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 هاي عاد نرجعوا، هاي نقدموا نحكيوا امور جدية. معز، فعل فتلي. باهي لطفي، هي تفدليك هكا بالله، تفدليك هكا عدي. فما تفدليك، فما تضيع. باهي لطفي، لطفي، حط روحك في وضع كيفاش ترى خطاب؟